أمل حواس، مرشدة سياحية متخصصة في قصبة الجزائر وعضو مكلف بالتراث السياحي الثقافي في الجمعية الوطنية لتطوير والسياحة المستدامة، وأيضا عضو في المنظمة السياحية الجزائرية. أنا ماذا بيا كل مرشد سياحي يتخصص في الولاية تاعو، يكون ابن المنطقة ولا وليد المنطقه، ماشي obligé تكون ابن القصبة باش تقدر دير guide touristique، parce que كيما يقولوا même الانسان كي ما يكونش وليد القصبة ولكن القصبة ساكنة فينا ولا التاريخ راهو ساكن فينا. كيفاش لحقت باش درت هذا الشيء؟ c'est كيما يقولوا الانسان لازم يحب هذاك الشيء باش يديرو. Donc petit à petit بديت je me lance في les réseaux sociaux، toujours à chaque fois نوري les photos ولا معلومة في الكتب ولا البحوث، parce que نحب نطالع بزاف، نحب نطالع الكتب بزاف. À chaque fois نلقى معلومة ونقول يا خا هذيك المعلومة ما على باليش، انا ما على باليش بها، donc لازم نحطها يعرفوا بها الناس واحد اخرين. الناس ما كانوش يحبوا، ما يحبوش يسمعوا التاريخ بزاف، donc لازم التاريخ هذايا لازم ديرو ب une façon تاع تشويق، لازم تجبد الناس يعرفوا تاريخ البلاد بطريقة تشويقيه، لازم تخليهم يحبوا تاريخ المنطقة.